Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Today we are practicing page number 53. It is all about rule of iqlab. When there is noon sakin and after noon sakin or tanween you find harf ba, you apply iqlab. And iqlab is to change the sound of noon into mim. So we are practicing it today. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فانبذ من بعض لا مرحبا بكم قوما بورا تنبت أنبأك آيات بينات أمدا بعيدا من بين أنبورك خبيرا بصيرا قولا بليغا من بطون من بقلها جنة بربوة غما بغم سنبلات أنبتت زوج بهيج ضلال بعيد إذ انبعث فانبجست صم بكم سميع بصير سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.